أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين.
لا إله إلا أنت وحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت وحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت وحدا لا ثاني لك محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت وحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت وحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت وحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت وحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت وحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت وحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت وحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت وحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت وحدا لا ثاني لك محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت وحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت وحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت وحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت وحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت وحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت وحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت وحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت وحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت وحدا لا ثاني لك محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت وحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت وحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت وحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت وحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين
لا إله إلا أنت وحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت وحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين
لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين
لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين
لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد